وشحال ديال الوقت غنحتاج لتعلم اللغه الانجليزيه. بغيت ننصحك واحد النصيحه صغيره اللي غتنفعك بزاف. اسمع ليا مزيان. كتلقى الناس بزاف كيعانيو من هذه القضيه. انا كنعرف هذه ونعرف هذه ونعرف هذه، ولكن ملي كنبغي نتكلم مثلا في واحد الموضوع حتى كلمه ما كتبغي تجمع ليا. هذا راه هو المشكل، هذا هو السبب علاش داير انا هذا الفيديو. ثق بيا راه كنتكلم معاك عن تجربه ديال 13 سنه دراسه هذه اللغه. واش عمرك سولتي راسك علاش كتقن القواعد ديال اللغه ولكن منين كتبغي تتكلم ديك اللغه ما كتقدرش؟ اول حاجه قبل ما ندخلوا لهذا الموضوع بغيت نعرفك براسي. انا وليد الغيب، صانع محتوى واستاذ اللغه الانجليزيه، صاحب قناه اونغلي بالدارجه. كنقدم لك محتوى اللي غادي يفيدك، محتوى اللي فيه اللغه الانجليزيه بالضبط واللغه بصفه عامه، يعني كيفاش تكتسب اللغه. صديقي واش عمرك سولتي راسك انك علاش انت كتقول القواعد ولا درستيهم كتعرفهم في ذاك الوقت اللي انت درستيهم ولكن من بعد كيمشيو لك وكتنساهم، اولا كاع الا درستيهم وتقنتيهم ما كتقدرش تتكلم بهم. كتقول انا كنتكلم القواعد ولكن باش غادي نطبقهم في الحياه اليوميه وندوي باللغه ديالي اللي انا باغي نتعلم ليها ما كنقدرش. واش عرفتي فين كاين المشكل؟ اولا السؤال اللي خصك تطرح على راسك علاش انا باغي نتعلم اللغه الانجليزيه، هذا هو السؤال، او لا اي لغه كما بغات تكون. ثاني سؤال اللي خصك تسول راسك هو شحال ديال الوقت غنحتاج لتعلم اللغه الانجليزيه، كم من الوقت. السؤال الثالث اللي هو واش انا ممكن نتعلم هذه اللغه غير بوحدي او لا ضروري ان يكون معي استاذ، يعني يوريني منين ندوز، يقتصر عليا الطريق، يعني واش كاينه هذه الطريقه هذه غتنفع ولا غير بوحدي قادر انا نديرها. واخيرا شنو هي المنهجيه الصحيحه اللي غادي نتبع باش نتعلم هذه اللغه، حيت كاينين مناهج بزاف وطرق مختلفه كل واحد وكيفاش كيتعلم. اخر سؤال اللي غادي نسولك هو واش القواعد مهمين بصح في حياتنا وحنا كنتعلموا واحد اللغه ولا ماشي مهمين كما كيقولوا بعض التلاميذ؟ لانه انا غالبا ما كنجي نقري شي طالب كيقول لي عافاك الا ممكن تدرسني اللغه بدون قواعد، وهذا نوعا ما خطأ، ولكن خلينا نكتشفه. نشوفكم من بعد الانترو. أصدقائي معرفة القواعد لا تعني أنك عندك القدرة أو لديك القدرة على الكلام، والدليل على ذلك أنه الطفل الصغير ذو 6 سنوات و5 سنوات أو أقل فهو يتكلم باللغة بدون أن يدرس أي قواعد ولا يعرف الفعل من الفاعل من المفعول به. فكيف يكون ذلك؟ الطريقة اللي كيتعلم بها صديقي الطفل الصغير هو أنه يتلقى اللغة، يعني كيتلقى اللغه وكيسمع من هنا ويسمع من هنا ويسمع من هنا حتى كيتعلم، يعني ما كيتعلمش بواحد القواعد او لا بواحد المنهجيه مضبوطه بالضبط. فانت كتشوف داك الدري الصغير كيحاول ما امكن انه يتعلم من الناس اللي حداه، كيحاول يقلدهم. هذا لا يعني ان البالغ يتعلم مثل الطفل، لا، لكن يبين ان استخدام اللغه والتعرض لها فهو يعينك ايضا على اكتساب اللغه بطريقه اسرع، ولكن عوض أنك تعتمد فقط على القواعد. وإن كان هذا يدل على شيء فإنه يدل على أن الفهم والاستخدام يسبقان دراسة القواعد في اكتساب اللغة. هذه حاجة خصنا نتفقوا عليها، أنه القواعد كيجيو من بعد، ولكن اول حاجه شنو هو الاستخدام ديال الحوايج اللي انا كنتعلم. كل مره كنتعلم شي حاجه خصني نستخدمها ونتعرض اكثر للغه. كيفاش غنتعرض ليها؟ هادشي اللي غادي نشوفوا من بعد. اولا غادي نتكلم لكم على الاستماع هو اهم بكثير من الحفظ. انك تبقى تستمع لواحد البودكاست او لا تستمع لشي ناس اللي كيتكلموا او لا تكون في واحد المحيط اللي كتكلم به هذيك اللغه، فهذه حاجه مفيده لك احسن من انك تبقى تتعلم غير في القواعد. مثلا اذا كان هنالك طالب يفهم 95% من فيديو باللغه الانجليزيه، هنا راه فهم 95% من ذاك الفيديو اللي بالانجلي، بقات ليه 5%. هنا بالضبط 5% تعود قابله للتعلم والاكتساب بسهوله، عوض انك تحفظ واحد القائمه من القواعد معزوله تماما هكا بوحدها. يعني انك تبقى تدرس غير في القواعد بوحدهم بدون انك ما تستمع، بدون انك ما تكتسب من فيديوهات، بدون انك ما دير حتى حاجه. ثاني حاجه بغيت نتكلم عليها، علاش كنساو القواعد منين كنجيو نتكلموا بواحد اللغه. قبل ما ندوزو لهذا السؤال بغيت نقول لك الا بغيتي نجاوبك على الاسئله اللي طرحت في الاول فبقى معايا حتى لاخر الفيديو غادي نجاوبك عليهم كاملين. دابا نرجعوا للسؤال ديالنا، علاش حنا كنساو القواعد منين كنبغيو نتكلموا اللغه الانجليزيه؟ فعلاش غينفعونا حنا هاد القواعد الا كنت انا منين غنجي نتكلم مثلا واحد اللغه فدوك القواعد ما بقاو نافعين في والو، ما كنستحضرهمش. انا كنبغي نتكلم ما كتستحضرش دوك القواعد. اخي العزيز اسمع لي نقول لك واحد الحاجه، العقل لا يستدعي قاعده نحويه لكل جمله. مثلا انا غادي نبغي مثلا نتكلم في واحد الحوار مع شي حد، نبقى نقول بلاتي نتفكر السيمبل بريزنت او لا بلاتي نتفكر البريزنت كونتينوس. لا، العقل لا يعمل بهذه الطريقه. فالمتحدثون الاصليون هما يعتمدون غالبا على انماط لغويه اكتسبوها من ماذا؟ من كثره التعرض والاستخدام، وليس من استرجاع قاعده معينه. انا اريد ان اتكلم ساسترجع قاعده معينه، لا،
الامور لا تسير بهذه الطريقه. الان متى تنفع القواعد؟ فوقاش كتنفعنا القواعد ولا تعلمتهم؟ يعني فوقاش غنخدمهم الى انا ما كانوش غينفعوني وانا اتكلم؟ ففوقاش غنستخدمهم؟ عطينا استاذ طريقه اللي احنا درسنا القواعد ولكن ما عرفناش كيفاش نوظفوهم في الحياه ديالنا. بقى معايا، انا لا اقول لك لا تدرس القواعد، لكن اقول لك لا تجعل القواعد هي البدايه. القواعد يا صديقي تنفع عندما تشرح شيئا شاهدته مرارا وتكرارا، ربما في القراءه، ربما في الاستماع، اي حاجه ممكن. يعني فاش كنكون كنستمع ولا كنقرا، فهنا كنقدر نستعمل دوك القواعد ولا نشوفهم راهما باينين قدامي قواعد، ولكن كيكون كنتعرض لهذيك الحاجه مرارا وتكرارا باش هكا القواعد كناخذهم بواحد الطريقه غير مباشره، يعني غير من التكرار، عوض انني نشد واحد القاعده ونبقى نحفظ فيها هكا صافي. وهذه طريقه احسن بدلا من تقديمها مجرده، يعني غير قواعد هكا نعطيهم لك ونقول لك سير احفظ القواعد، ما يمكنش، هذه ما غاديش تنفعك بزاف. وانا بصفتي مدرس للغه الانجليزيه لا انصح بالغاء القواعد، وانما بعدم جعلها اساس التعلم واساس اكتساب اللغه. هذا هو المشكل. يعني الا مشيتي حطيتي اللغه وحطيتي القواعد، ضروري ندوك القواعد اصدقائي، بلا ما تبقاو تجيو تقراو عند شي حد وتقول ليه لا ما تقرانيش قواعد. هذه حاجه غيشوفك الاستاذ باللي انت ما عارف والو، غيبدا يشرح لك وغتبدا تكلفوا بزاف الوقت. صديقي القواعد ضروريين، غادي يقريهم لك غيقريهم لك، كون اكيد. علاش؟ حيت غتحتاجهم. غير هو شنو المشكل؟ ما خصوش يبدا لك بهم. يعني القواعد ما خصهاش تكون هي البدايه او لا تكون هي الاساس، لا، القواعد كتجي من بعد ما كنكون تعرضت لواحد الباجاج ديال اللغه. وهذا الشيء اللي بغيت نشرح لك دابا، لان الابحاث تشير في اكتساب اللغه انه التعرض للغه المفهومه مع الممارسه هو المحرك الرئيسي للتقدم، بينما تساعد ديك القواعد في تنظيم وفهم ما اكتسبته من قبل. يعني انا عندي واحد الباجاج، عندي واحد الكلمات، عندي واحد المفرد، عندي كثير الامور ولكن مبعثره. يعني عندي كلمات ولكن كتلقى الناس بزاف كيعانيو من هذه القضيه. انا كنعرف هذه ونعرف هذه ونعرف هذه، ولكن ملي كنبغي نتكلم مثلا في واحد الموضوع حتى كلمه ما كتبغي تجمع ليا. هذا راه هو المشكل، هذا هو السبب علاش داير انا هذا الفيديو. فلهذا صديقي انا كنقول لك ديما تعلم اللغه، جمع مفردات، جمع من هنا كلمات، جمع من هنا، اسمع من هذه، اسمع من هذه، من هذا الفيلم، من هذا الصديق، من هذا، جمع الماكس، جمع ما قديتي عليه ديال اللغه، ومن بعد دوز للقواعد. اوكي، دوز للقواعد، جمع ديك الساعه القواعد وحاول تنظم داكشي اللي انت تعلمتيه من قبل. هذه هي الطريقه الانجع والطريقه الانسب باش تعلم واحد اللغه جديده عليك بلا ما تاخذ واحد الوقت طويل. دابا جات الوقيته باش نجاوبكم على الاسئله اللي طرحنا في اول الفيديو. هذوك الاسئله مهمين بزاف قبل ما تبدا تتعلم اصلا اللغه، اللي هو علاش انا باغي نتعلم هذه اللغه، واش انا عندي شي هدف من وراء التعلم ولا باغي غير حيت الا حددتي الهدف ديالك بالضبط وقلتي بلي راه عندي واحد الهدف خصني نتبعه، فانت كتبقى كتعلم وقت ما مشات لك ديك الموتيفاسيون انت كتسترجع، حيت انت you have to be disciplined. يعني خاصك تكون انت منضبط، ماشي تسنى غير الموتيفاسيون. سواء الموتيفاسيون اولا واحد ديك الرغبه في التعلم اللي كتجيك غير مره ما تعولش عليها، عول على انك الهدف واش عندك. هادشي علاش قلت لك واش انت عارف علاش باغي تتعلم هذه اللغه ولا فقط انت باغي تعلمها حيت شفتي فلان تعلمها ولا عجبتك مثلا في واحد البلاصه فقط. هنا فاش كيكون عندك هدف صديقي الامر مختلف تماما. ثق بيا راه كنتكلم معاك عن تجربه ديال 13 سنه دراسه هذه اللغه. السؤال الثاني اللي كيجيني من طلبه كثار اللي هو شحال ديال الوقت استاذ خصني باش نتعلم هذه اللغه؟ اصدقائي التعلم كيختلف على حسب الذكاء ديالك، على حسب الاهتمام بديك اللغه، على حسب شحال انت غتعطيها اصلا ديال الوقت باش هي تعطيك. تفهمنا؟ اذا ما عمر تجي عند شي استاذ وتسولو استاذ شحال كاع تاخذ ليا؟ هذا سؤال كنواجهه نقدر نقول لك 100 مره الا ما كانش 300 في اليوم، والناس كتجي باش تسجل عندنا باش تقرا اللغه. هذا راه سؤال ما خصكش تسولو. انت واش عارف راسك باغي تتعلم؟ صافي ما تسولش، غتدخل غادي تقرا وغتوكل على الله وديك الساعه غادي تبدا. غير هو زعما انا نعطيك مثلا تقريبي ما بين 4 شهور حتى 6 شهور اللي تقدر تبدا تشد فيها اللغه مزيان. يعني نقولوا شي واحد اللي ذكي كيشد 4 شهور 6 شهور صافي ما غتبقاش، من بعد غتوليو غير يعني الاجتهاد، غيولي اجتهاد اخر، غادي دوز واحد المستوى اخر. اما نقولوا ديك لاباز الاولى وغتبقى تتعكل وما عارف ما تقولوا هذا، لا 4 شهور 6 شهور كتفوتها. خصوصا عندي انا كنتكلم لك على راسي، على الناس اللي كندرسهم 4 شهور 6 شهور ما كيفوتوهاش باش كيولوا قادرين انه يعبروا، قادر انه يعاود لك على راسو، قادر يعرف براسو، قادر يمشي لواحد الميتين ويتكلم حتى هو ويكون عنده راي. فهذه امور ما نتكلموش فيه. السؤال التالي اللي هو واش ممكن نتعلم بوحدي ولا ضروري خصني شي استاذ؟ صديقي انا قريت وقراوني، او من قولت انا قراوني اساتذه، ما نقولكش قريت بوحدي، ولكن اغلب القرايه اللي قريت ما قراوهاش لي اساتذه. يعني استاذ ولو في القسم
كيعطيك واحد السويعه، شحال قد هذيك السويعه تنفعك؟ ما يمكنش. اذا صديقي انت عندك واحد 40% داخل القسم بحال هكا، وبعد ذلك خاصك انت تمشي تدرس، خاصك تمشي تقرا القواعد، تمشي تقرا المصطلحات تجمعهم جداد، تمشي تجتهد، تمشي تتكلم مع صديقك، تمشي دير البحوث. هذا ما سيجعلك تتفوق على اصدقائك، وهذا اللي خلاني نتفوق على بزاف ديال الناس كانوا كيقراو معانا، ماشي لانني انا واعر ولا شي حاجه، لكن انا كنت كندير واحد المجهود اضافي على داكشي اللي كيقدم لي الاستاذ هنا، حيت انت كتكون باغي ديك الحاجه، اذا كتقاتل على وديتها وكدير شي حاجه. اخر حاجه واللي كتسناوها هي المنهجيه الصحيحه لتعلم اللغه. شنو هي المنهجيه اللي غنتبع باش غنتعلم هذه اللغه؟ كما بغات تكون اللغه، انا كنتكلم لكم على الانجليزيه، هادشي طبقوا على اي لغه انت باغي تتعلم. فصديقي خليني نقول لك انها الممارسه المنظمه اهم بكثير من الحفظ، انك تبقى غير تحفظ. لا، الممارسه المنظمه، كل نهار دير 5 دقائق 10 دقائق، داكشي اللي قديتي عليه غير شويه بشويه. بحال القران فاش كنبغيو نحفظوه، واش راه خصني نقرا انا 10 سوايع في النهار باش نحفظوا مثلا نختم 60 حزب؟ لا، كل مره كناخذ واحد شويه حتى كنولف كنستانس بداك الشيء كيعجبني، كنمشي صافي كذا واحد شويه كتلقى راسك وصلتي لواحد المستوى اللي انت كتقول ويلي انا هاد البارح كنت بديت كيفاش وليت انا واعر في لونجلي، ما يمكنش انا هادشي تطورت بهذه السرعه بلا ما نحس. لا صديقي، انت راك ضربتي واحد التماره باش تعلمتي لهذاك الشيء. اذا انا هنا بالضبط كنقول لك ما تحبش. بغيت ننصحك واحد النصيحه صغيره اللي غتنفعك بزاف، اسمع ليا مزيان. spaced repetition كنقولوا ليه التكرار المتباعد. غنقرا دابا وغنحبس ونمشي بلاتي بالليل ونعاود داكشي اللي قريت نعاود نقراه، ونمشي عاوتاني واحد الوقيته اخرى ونعاود نسترجعو هكا. شي فاش غتثبت لك ديك المعلومه في راسك، شي انا نجي نبغي نحيدها لك نمسحها لك، ومستحيل انك تنسى ديك اللغه، مستحيل انك تنسى ديك المعلومه، مستحيل تنسى داكشي اللي تعلمتي. فهمتوني اصدقائي؟ فنتمنى نكون جاوبتكم على بعض الاسئله زعما اللي كتكون كتجيكم في راسكم كل مره، وانا خديت هذه الاسئله من بعض الناس اللي كيجيو عندي باغيين يقراو، وحاولت نكون بهم هذا الفيديو هذا. نتمنى نكون فادكم. الا كان عندك شي سؤال راه كنقرا كاع الاسئله، كتب لي في التعاليق، حسب راسك راك في داركم، انا خوك كنتعاود معاك، حتى جيتي شي حاجه سولني ما كاينش مشكل نجاوبك في التعاليق. عندنا انستغرام حتى هو نفس الاسم، انستغرام راه فيه اونغلي بالدارجه، فيسبوك كذلك، تيك توك، اي حاجه بغيتي تدخليها تما راه غتستافد. هادشي اللي غادي نقول لك. الا كنتي وصلتي حتى لهاد النقطه وانا كنتكلم، فهنيئا لك، انت راك متابع حقيقي كما كنقول دائما. ما بقى ما نقول، دير واحد لايك، بارطاجي مع صحابك، راك عارف محتوى نقي ما كيتسوق ليه حتى واحد، ولكن انا عارف باللي كاينين الناس نقيه هي كتبغي تبارطاجي الحاجه زوينه لاولادها لخوتها، المستقبل اللي جاي، الناس اللي حنا بغينا نطوروا، حنا ما بغيناش نبقاو تابعين غير الرقص في تيك توك وداك التخربيق، حنا بغينا نطوروا انا علاش داير هذا الفيديو اصلا؟ باغي نطور الناس. حنا علاش درنا هذا السي؟ علاش شكون كاين الخدمه؟ حنا بغينا نطوروا الناس، حنا بغينا نعاونوا الناس، يعني نعطيهم واحد شويه من داكشي اللي كنعرفوه. صديقي هذا هو اللي كاين. كان معكم وليد من قناه اونغلي بالدارجه. غنعاود نقول لك، الا عجبك المحتوى ما تنساش لايك كومنت باش نعرف شنو محتاجين نتوما، وبارطاجيه مع شي واحد كتبغيه. كان معكم وليد من قناه اونغلي بالدارجه. تشاو تشاو.